لما يجيلك عيل يديك على قفاك مره واثنين وثلاثه وفي الاخر يجي يقولك انا اسف يا جماعه ما كنتش قاصد، وهو بيعمل كده اصلا علشان يجرك وتمسك في خناقه علشان الناس كلها تغلطك، وساعتها بقى هيجيب لك اخواته الكبار علشان ياخدوا حقهم منك وهتبقى انت الغلطان، وساعتها هياخد حق مش حقه وغصب عنك وبشهاده اخواتك انت شخصيا، ومش هينوبك من الخناقه دي كلها غير انك هتكون كبش فدا. فالناس بقى اللي بتهيج وتسخن على الجيش وانتوا ازاي ساكتين على اللي بيحصل ده ولازم تحصل حرب ويلا بينا وقتي نعرفهم قيمتهم، دول مش هياخدوا في ايدينا غلوه. ثانيه واحده بس كده، انت مش نازل خناقه على اول الشارع عندكم على فكره وفاكر انك هتلم فيها جيرانك واصحابك ويلا بينا ندك الناس دي، انت داخل حرب ومش اي حرب. والله لو كانت على اللي ما يتسموا بس فكان زماننا دافنين دماغهم في التراب من زمان جدا. انت داخل حرب مع اللي ما يتسموا ومع امريكا ومعاهم حلف الناتو اللي هو عباره عن 28 دوله اوروبيه واللي على راسهم فرنسا وايطاليا وبريطانيا، وخد عندك بقى الداهيه الكبيره وهي تركيا واللي بس نفسها تشم خبر علشان تخلص عليك وتجيب وطيها. فلما تقرر انك داخل الحرب دي لازم تعرف انك داخل حرب مع 28 دوله اوروبيه وعلى راسهم امريكا، وبدل ما تبقى مقهور على فلسطين بس هتبقى مقهور على فلسطين وعليها مصر فوق البيعه. انت دلوقتي واحد قاعد في امان الله ومحدش جه جنبك، فبالتالي انت دوله مش معتدى عليها. هتبدا انت بقى الليله علشان مشاعرك حركتك وكام بوست شفتهم على الفيسبوك، فبالتالي هتبقى دوله معتديه وليهم الحق يردوا عليك باي طريقه هم عايزينها، وساعتها قدام العالم كله هتبقى الناس دي عندها حق وهم بيدافعوا عن نفسهم. واتفرج بقى على الحرب من كل القواعد العسكريه اللي موجوده في كل الدول العربيه اللي حواليك، هتاخد فوق دماغك من العراق والاردن والبحرين والسعوديه والكويت وقطر اللي فيها اكبر قاعده عسكريه لامريكا، ده غير ليبيا اللي فيها قواعد عسكريه كتير جدا لحلف الناتو. بقول لك انت شكلك كده بتهرتلي ووجع دماغنا معاكي. دول عربيه ايه اللي هتضرب فينا؟ دول اخواتنا. ما هو يا حبيبي الضربه مش هتجيلك من العرب خالص. والله انا عندي قواتي وعندي اسلحتي في الدول دي ومن حق استخدمها زي ما انا عايز وليا السلطه الكامله عليها، والدول العربيه اللي انت شايفها دي كلها محدش هيقدر يفتح بقه. فقبل بقى ما تقول يلا حرب معاهم فاحنا محتاجين الاول نقطع الغاز اللي احنا بنصدره لهم ونوقف عنهم البترول من اي دوله عربيه، والقواعد الامريكيه الموجوده في الدول العربيه يتاخد وقفه معاها ويطردوا من الدول العربيه تماما. وعلى فكره ده مش هيحصل غير لما الدول العربيه كلها تتحد مع بعض وتبقى ايد واحده. مش نلاقي بقى وزيره التعاون الدولي الاماراتي طالعه بتقول قدام مجلس الامن على فكره بقى هجمات حماس بربريه وشنيعه ولازم تسيب الرهاين اللي عندها فورا علشان كده نوت. وتطلع الناشطه السعوديه سعاد الشمري على قناه اسرائيليه تقول لك ان اسرائيل اصلا مش عدوتهم وان ايران هي اللي عدوتهم، وانها نفسها يتم ما بينها وما بين اسرائيل تعاون تجاري وثقافي النهارده قبل بكره، وان التفجيرات اللي ما يتسموا بيعملوها لو كانت طالعه من ناس حلوه وكيوت وقمر كده زيكم فيلا بينا جو اون فجروا اكتر، وحاجه يعني في منتهى القرف اللي في الدنيا. اذا كان هاي التفجيرات خلفها ناس حلوين زيكم جو هيد بليز ما تتوقف. فيا ريت نتريث كده ونفهم الليله اللي بتدور حوالينا وما نبقاش عاملين زي العيل اللي لقى لعبته بتتاخد منه وشبطان فيها وعايز يتخانق باي طريقه. هما بيجروا شكلنا دلوقتي علشان ندخل في حرب معاهم باي طريقه، فيا ريت صبرا وسيبوا الامر ده لمن يفقه فيه، لان ده امن قومي ولا انا ولا انت هنقدر نفهم فيه حاجه.